السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعار السيارات ليوم 19 أكتوبر 2021. خاوتي جبنا لكم السيارات اللي وضحتوها في التعليق. خاوتي اللي خصته أي سيارة يكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. هوندا تكسون لاني 2018 الطاقة مازوت المحرك 2.0 كات كات 177 شوفو علبة سرعة أوتوماتيك كاتيجوري الصافية. خوتي السيارة طوله 510 مليون، موجودة في الجزائر باب زوار. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. هونداي سانتا في جي ال اس لاني 2018 الطاقة مازوت المحرك 2.0 كات كات 197 شوفو علبة سرعة أوتوماتيك ماشية 45 ألف، اللون أسود كارتجري الصافية. خاوتي هالسيارة عطاولو 540 مليون، موجودة في الجزائر باب زوار. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. هيليكس 2020 كات كات الطاقة مازوت المحرك 2.5 144 شوفو ماشية 22 في اللون الأسود، الوثائق رخصة المجهد. السعر المولاه راه يقول 690 مليون، قابل للتفاوض. خاوتي السيارة موجودة في تيزي وزو فريح. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. إيبيزا سبور إديكاسيو لاني 2014 طاقة بنزين محرك 1.4 85 شوفو ماشية 123 ألف كارتجري الصافية صبيغة ضب زيرو. خاوتي هالسيارة فيها روتوش وأفروا كيما في الصورة، عطاولو 190 مليون. خاوتي هالسيارة موجودة في سطيف. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. ليو اف ار لاني 2014 طاقة مازوتا محرك 2.0 143 شوفو ماشية 175 ألف، اللون أسود كارتجري الصافية. خاوتي هالسيارة عطاولو 265 مليون، موجودة في وهران. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. غولف سيري 7 جي تي دي لاني 2020 طاقة مازوتا المحرك 2.0 184 شوفو علبة سرعة أوتوماتيك ماشية 45 ألف، اللون أزرق جلواز. خاوتي هالسيارة عطاولو 640 مليون، موجودة في الجزائر عين بنيان.
قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. سانديرو 6.0 وطلاني 2019 الطاقة مازوط المحرك 1.5 90 شوفو ماشية 26 في اللون رمادي فاتح كرت جريس صافية صبيغة ضب زيرو. خاوتيها السيارة فيها فيسور في البارشوك أريال. السعر مولاها راه يقول 271 مليون قابل التفاوض. خاوتيها السيارة موجودة في ستيف. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. تيغوان ارلاين لاني 2018 الطاقة مازوطة المحرك 2.0 240 شوفو علبة سرعة اوتوماتيك ماشية 111 ألف كارت جريس صافية. خاوتيها السيارة فيها دوبر شوك على النظافة وفروة صغيرة في البورت أريير دروات. خاوتيها السيارة ألمانية. السعر مولاها راه يقول 680 مليون قابل التفاوض. خاوتيها السيارة موجودة في الجزائر درارية. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. بارتنير 2016 خاوتيها السيارة كوميرسيال. طاقة مازوطة المحركة بواسي 92 شوفو ماشية 182 ألف وخمسة وستين. كارت جريس صافية صبيغة ضب زيرو. خاوتيها السيارة عطاولو 240 مليون موجودة في بشار. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. سامبول 2015 الطاقة غاز المحركة بواسي 100 شوفو ماشية 195 ألف. كارت جريس صافية. خاوتيها السيارة مولاها راه يقول 160 مليون بريفيكس. خاوتيها السيارة موجودة في تلمسان. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. كليو كار جي تي لاين لاني 2018 الطاقة مازوطة المحرك 1.5 110 شوفو ماشية 95 ألف. اللون رمادي فضي كرت جريس صافية صبيغة دوب زيرو. خاوتيها السيارة عطاولو 280 مليون موجودة في الجزائر القبة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه.